Donc déjà, on a un champ magnétique uniforme. C'est quoi un champ magnétique uniforme? Tout simplement, un champ magnétique, c'est quelque chose uniforme, هي شي حاجة اللي ما كتغيرش. Donc un champ magnétique uniforme هو واحد le champ magnétique اللي عنده les mêmes caractéristiques في كاع les points. L'exemple le plus clair هو le champ magnétique créé par un aimant sous forme de U. الداخل هنايا à l'intérieur. هنا عنده un pôle nord et un pôle sud. إلا بغيت نرسم لي لين ديالو قلنا à l'intérieur راه كيكونوا sous forme دي لين horizontaux بحال هكا توازين من لو نور لو سود. إلا بغيت نرسم لو فيكتور بي في أي نقطة كاينة هنا في الوسط راه غادي نرسمها بحال هكا. أي نقطة نرسمها في هاد لو سونس هذا وفي هاد لا ديريكسيون. دونك إلا اعتبرنا بأن لانتونسيتي ديال بي في كاع لي بوين راه نفسها سواء هنا ولا هنا بحال فغنقول بأن سي ان شون مانيتيك يونيفورم. دونك سي كوا ان شون مانيتيك يونيفورم؟ شون مانيتيك يونيفورم هو اللي كيحافظ على هاد لي كاركتيرستيك ديريكسيون سونس اي انتونسيتي. إلا بقاو نفسهم في كاع لي بوين دونك راه كنقولوا سي ان شون مانيتيك يونيفورم. Par contre, le champ magnétique créé par un aimant sous forme de U ماشي يونيفورم. علاش؟ لأنه إلا بغيت في هاد لو بوين هذا مثلا هذا هو لو نور، في هاد لو بوين هذا بي غادي نرسمها بحال هكا. دونك إلا بعدت أكثر بي غادي تبقى عندها ميم سونس و ميم ديريكسيون ولكن غادي تكون صغار لأن بعدت ولا ديستونس تزادت بي غادي تنقص. إلا بغيت نرسم بي في هاد لو بوين هذا كيفاش غادي نرسمها؟ قلنا بي كتكون طونجونسيال لين دو شون. يعني خصني نرسم لين دو شون اللي دايز من هنا. ماشي ديما غنحتاج انني نرسم لين دو شون ولكن هنا في هاد لو بوين بي غادي تكون تقريبا بحال هكا. مزيان يعني لو وضعت واحد ليكوينا راه غتاخد هاد لا بوزيسيون هاد لا ديريكسيون اس ان. الا بغيت نرسم بي هنايا راه غادي تكون بحال هكا. تكون بحال هكا. دونك بي اول حاجه ما كتحافظش على الميم ديريكسيون ميم سونس في كاع لي بوين. ثاني حاجه ما غاديش تكون عندها ميم انتونسيتي. لانتونسيتي ديبون دو لا ديستانس. دونك ما غاديش تكون عندها لا ميم انتونسيتي. دونك هنايا لو شون مانيتيك créé par un aimant droit n'est pas uniforme. ماشي بحال لو شون مانيتيك créé par un aimant sous forme de U. On passe maintenant à la superposition de deux champs magnétiques. Superposition de deux champs magnétiques. في واحد لو بوين هنا عندنا واحد deux aimants aimant نسميوه A1 et aimant غادي نسميوه A2. وهنا عندنا واحد لو بوين M un point M. بغينا نعرفوا لي كاركتيرستيك ديال لو شون مانيتيك في هذاك لو بوين. كاركتيرستيك نعاود on rappelle que les caractéristiques خصو بهم la direction, le sens et l'intensité في هاد لو بوين هذا. en bref بغيت نرسم بي في هاد لو بوين بغينا نرسمو فيكتور بي هنا في هاد لو بوين. دونك هنا عندنا ما عندناش ان سول شون مانيتيك عندنا دو شون مانيتيك. لو شون مانيتيك créé par l'aimant A1 dans le point M et le champ magnétique créé par A2 dans le point M. اول حاجه بعدا غادي نرسم لو شون مانيتيك créé par A1. كيفاش غادي نرسمو؟ سي تري فاسيل. غادي ناخدو قلنا في هاد لو بوين هي اللي غنبدا نرسم منها. هذه اول حاجه. ثاني حاجه كيفاش غادي نرسم اناسونس واش نرسم بحال ولا بحال هكا ولا بحال هكا. خصني نعرف بعدا لي لين دو شون. خصني يكون عندي ايدي سور لي لين دو شون. لي لين دو شون قلنا كريي بار هاد لي زيمون راه كيكونوا بحال هكا ياك ولكن فلاكس يكونوا ساقين واحد دايز بحال هكا كيكون دغوات. دونك بي في هاد لو بوين راه غادي تكون سولون هاد لا دغوات هادي اكسيال. دونك هنايا داك لاكس اللي دايز من ليما. ولكن كيفاش غادي نرسموها؟ واش غنرسمها في هاد لو سونس ولا غنرسمها في لو سونس انفيرس؟ قلنا بلي بي كتكون ديما خارجه من لو بول نور. لي لين دو شون سور دو بول نور دو ليما. الا ما عرفتيش مشات لك
وضع هنا واحد ليغوي، حط ايغوي هنايا فيرتويال، تخيلها ان عندك واحد ليغوي هنا. كيفاش غادي تكون هاد ليغوي هذا؟ غادي يكون هذا هو لو بول سود ديالها بيان سور، لان لو بول نور اتير لو بول سود، وغيكون هذا هو لو بول نور. وقلنا بان بي لو سونس ديالها توجور كيكون من اس لان، اس ان. دونك بي غادي نرسمها بحال هكا. دونك في الطول شحال غادي يكون فيها على حساب لا ديستونس وعلى حساب هاد ليمون هذا، لان ماشي كل كاع لي زيمون كيكريو لينا لو ميم شون مانيتيك. هادي نسميوها بي ان. مزيان. ليمون ا دو حتى هو يكري ان شون مانيتيك في لو بوين ام، حتى هي اكسيال. واش غادي نرسمها جايه لعند ليمون ولا غاديه بعد منه بحالها بحال هذا. دونك غادي نرسموها الفوق. هذه هي بي دو. مزيان. دابا الا وضعتي واحد نورمالمون، الا وضعتي واحد ليغوي هنايا، واش غتمشي سويفون بي ان ولا غتمشي سويفون بي دو ولا شنو؟ دونك ما كايناش غير بي ان ولا بي دو، كاين بي ان بلس بي دو، كاينين بجوج، كاينه اون سوبربوزيسيون de deux champs magnétiques. Le champ magnétique B1 créé par A1 et le champ magnétique B2 créé par l'élément 2. Donc c'est dire la somme ديالهم. La somme c'est la somme vectorielle. كتعرفوا ديروا la somme vectorielle géométriquement. On غادي ندير نرسم la somme vectorielle ديال B1 و B2. غادي نكملوا متوازي الاضلاع ياك سهله. اللي في هذه الحاله غادي يكون ريكتون، يكون مستطيل. علاش؟ لانهم متعامدين. هنايا رسمتهم متعامدين. دونك غادي تكون هنايا بي توتال لو شون مانيتيك ريزولتون ديال لي دو شون مانيتيك ديال بي توتال ديالهم. دونك اي جيكري بي توتال vecteur est égal à P1 vecteur plus B2 vecteur. Cette l'écriture il est juste seulement pour les vecteurs. Mais j'ai choisi de dire B total كتساوي B1 plus B2. خطأ bien sûr. لأن هاد la distance هادي راه ما كتساويش la somme des distances. C'est la somme vectorielle. مزيان. دونك هذا لو سونس و لا ديريكسيون حنا رسمناهم. كيفاش نحسب دابا بي توتال؟ سي بوزون كو عندنا بي ان و بي دو شحال كيساوي. كيفاش نحسب بي توتال؟ قلنا ما يمكنش ليا ندير لا سون، ما يمكنش ليا نديرو بي ان بلس بي دو. دونك شنو غادي نديرو هنايا؟ فو بوفي اوتيليزي باغ اكزومبل فيثاغورس في هذا لو كا، ولكن ماشي ديما كيكون عندكم هنايا اونغل دروا. ماشي ديما هاد لونغل اللي هنا qu'on va appeler alpha, c'est pas toujours angle droit. Il a qu'un angle droit, alors vous utilisez Pythagore directement. Sinon, il a qu'un angle droit quelconque, l'angle quelconque, on va utiliser le célèbre théorème d'Al-Kashi. Al-Kashi, c'est nous qui goulna. On va tracer un autre triangle. Un triangle quelconque. Donc A, B, C. عندنا واحد لونغل الفا. الكاشي كيقول لنا بان بي سي او كاري est égal à B au carré plus AC au carré moins 2 fois AB fois AC. يعني هادو اللي كتبت هنايا AB fois AC فوا كوس ديال لونغل اللي كاينه اونتر هاد الجوج، اونتر ا بي اي ا سي اللي هي الفا في هاد لوكا. دونك هادي كتسمى تيوريم دالكاشي. كيفاش غنطبقها هنا؟ دونك كيفاش غادي نطبقوها هنايا؟ غنقولو بي توتال غادي نكمل هنايا بي توتال ايتيكال. بعدا قبل ندير واحد ليطاب هنايا غنشدو هاد بي ان ونديرو ليها لا ترانسلاسيون. غنشدوها نديرو ليها لا ترانسلاسيون لهنا باش تبان لينا مزيان. ولا عندي واحد تريونغل هنايا. دونك بي توتال او كاري est égal B1 au carré plus B2 au carré moins 2
fois B1 fois B2 fois cos ديال l'angle اللي كاينه entre B1 et B2 اللي هي نفس هادي. كوس ديال الفا. في هاد لوكا هذا قلنا سي ان اونغل دغوا، الكوس ديال 90 كيساوي زيرو، دونك غتمشي هاد لابارتي كامله وغتبقى عندنا فيتاغورس. دونك فيتاغورس راه هي غير واحد لو كا بارتيكولي ديال الكاشي ملي كتكون لونغل ايتيكال 90 دوغري. يان اون جينيرال لونغل كيف ما بغات تكون دير الكاشي كانت من الاول بانت لي بان 90 ديريكتومون كتب غير هاد الجزء هذا اللي هو لو تيوريم دو فيتاغورس.